يا الله شباب، سلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. شباب، صعدت للسطح، ما شاء الله جو حلو، شمس، وقلت اتفقدت لان الحمر جايب لياهن هديه. الله شاهد شباب، ولا دينار دازاني ولا فلس واحد ما منطي ذني الطيور. ذني احد الاخوة المتابعين دز لي اياهن هديه، الله شاهد، فوق دينار واحد ما منطي. زين، انا اشوف هذا التار. المهم، هذا التار طلع مال واحد حربي هياته، العفو، واحد صلحي، جاي يحرك للظاهر مالته. المهم شباب، هذني الحمر راح اطب عليهن اشوف. الشباب، امانة الله دينار واحد ما داز، الله فوق الراس. ذني طيور، الطيور داز هاي المساك اثنين وياهن هدية. قال لي طيارات، انا ما اعرف المساكين. واخوي عجبته هذه الرمانيه، قلت ليش جبتها؟ هي شاده فرخه. قال عجبتني، اخذتها من عنده. قال هو صايده من حربه. فذل طيور انا ما اعرف الشباب، الحمر مو قوي فيهم، اكو طيور حلوة واكو طيور ما حلوة اعتقد يعني. هذا يصح له يمكن ادلع زلفين يمكن، انا مو قوي بالحمر. لان الطيور ما شاء الله هاي حلوه، هذه المكعكله. هذه حلوة، اعتقد المصفى حلو هذا المكعكل. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 احمر. شباب، الله شاهد، دينار واحد ما منطي منهن. لاني احد الاخوة المتابعين طاني اياهن هديه، قال بعد انت وشطارتك وقفهن. انا ايش راح اسوي شباب؟ راح اقصهن واعوفن على الواحد اعطيهن جنح. شو تقولون؟ اقصهن واعزل طيره عن الفحل، واعتقد اخذ من الحلق واعطيهن جنح. خلوكم ويا الفيديو شباب. طبعا هنا ذني طيورنا التور، هسه ان شاء الله احبسهن واطلع المخاليف. بس اشوف ذني، هذا اعتقد فحل شباب، على ما اعتقد فحل. ذني الطيور مالاتنا اللزم، هاي شادة يديجة ما شاء الله. ذني المخاليف مالتنا افتحها شوية، ما دام شمس خل تضرب الشمس حلوة. طبعا البارحة صايد لي واحد اخوي خوش فحل هنايا. هذا الرصاصي هذا فحل رصاصي حلو هذا شباب، اول واحد. هل يمكن اكو حلقة بدك الله رقم بيها؟ تعال خلينا نشوفها ما دام بالفيديو قدامكم. لا والله ما بي اي رقم، قراصات اثنين وعاديات. عبالي رقم خابر راعيه لاني كذلك. هذا الفحل بزرق شباب، قلت لكم عليه، واخوه ذاك هو ابو القراصات الخضراء والورديه. قلت ادور عليه طواير وبلكي الله تطلع هاي الطيرة. اذن شباب الصيد، هذا الفحل شباب، هذا. هذني الطيور شباب اخذ من عندن حلق والبقايا اطلعهن. عندي هذا الفحل، عندي طيره ذيك باللزم تشبه ما شاء الله. هذا الفحل البيتنجاني، هذا كلش حلو ما شاء الله، عندنا طيور حلوه. فخل احبس ذني شباب. وبعد الطيور شو بعد السطح شو مسوي بيه اخويا؟ خلي ارتب السطح انا همين. خلوكم ويا الفيديو شباب. شبابنا ذني المخاليف مالاتنا فالاعتيادي صعدن دشر، ذني هن مخاليف. ذني أربعة اللزم، وعندي فحل هسه نزل. هذا ما شاء الله شباب، شوفوا هذا المخلف اللي زمته. ليش قلت لكم طير حلو بقيته مع النصبة مالته. هاي الطيرة بصفه لايقت له، بس دبن ايراني اصفر. اذا ذني زوجن لازم ناخذ له قبغ، يعني صدرها حلو، مو مثل شلون هذا اللي بصف الفحل هيجي. خلوكم ويا الفيديو شباب. هاي عندي هاي هم لازم هذه شباب، باعوها هم مخلفه. تعال باعوها ما شاء الله، هي عندها تذب ريشها ماكو تطلع، يطلع نسل ما شاء الله. جاي صفي على التصفى عايفها انا. هذا الطويرني خبلهم بين المخاليف، هذا فوقاهن. خلوكم ويا الفيديو شباب. طبعا شباب ما اسولف لكم على طويرني سوى بيه هذا الفرخ، والله خبلهم بعد الطيور كلها خايفه. باوع من ورا، تلاحظون هذا الطويرني خبلهن الطيور. الطيور تريد توقف على الدشر ما يخليها. زين هني الشباب المخاليف. تعال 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 تعال. طبعا صاد الباب عليهن حتى يرتاحن شوي وافتح لهن الباب شباب. هذا الشذري مالتنا الفحل. هاي الطيرة ما شاء الله، هاي قلت اني بالفكة ما تجي، ما يعطون هيك طيور. طيرة تموت. هذا اللخ. ثاني عندنا طيرتين ذني شباب. هذا فحل. طبعا الرافل بسود طيرة فحل، طيرة فحل طلعنا. طلعوا ذاك فحل، ذيك طيرة. يعني ثلاثة طواير طيرة فحل فحل. طيرة فحل، طيرة فحل عفوا. هاي تارة شادة فوقانا شباب. هاي ما شاء الله، هاي ما ادري اريد افتحها واقول لا. هاي طبعا مستوردة هذه. هاي مو عراقية مستحيل. هذه كانت عيونها سود هسه ما شاء الله قلبت. هاي اما golden اما تيدي. هذه شباب، هذه هاي عيونها قزاز، اما golden اما تيدي، يعني مو قوي بيهن ذني المستورد. خلوكم ويا الفيديو شباب. شباب حبسناهن شباب، بس لزمت هاي الطيرة ما شاء الله عيون بيض وحلقة برجلها، طبعا مخلفة. أمانة الله مو رقم، أنا رقم ما ترى خابر راعية قبل، بس مو رقم أمانة الله. حلقة برجلها. طبعا على ذن المخالف شباب. باعوهن، قوة طببت للبرج، امانة الله ورسوله، وراعيها يتدلل. هنا شباب قاعد نشتغل بهاي الخانة الأولى وكملتها للأخير شباب. هاي وحدة كملت الأخير، باعوها. بس والله شباب بيها تعب، الله شاهد، يعني الشغل بيه تعب، الله شاهد، يعني مو تقول. ها شباب، قامت تنفتح الباب على اليمنى. شوفوا، اقدر اطبب ذي واقدر اطبب المنهل مال مي كامل. شوفوها. اقدر اسدها وافتحها براحتي. هاي كذلك. هسه الشغل احلى، انا اشوفه باب تنفتح، باب تنسد، احلى اشوفه. اذا بقى عندي وقت اكمل بصفها شباب، اذا عندي وقت. اليوم قعدت الصبح ما شاء الله جو حلو، شمس، شمس كلش حلوه. طبعا اليوم طيور تبيت هواي، ليش؟ لان جو حلو بارد، ما بي هوا، ما بي عواصف، فطيور هواي تبيت اليوم. اليوم بالليل انا اتونس، احكي لك صراحه. زين، فانتظروا التصوير الليل شباب، من 5 لل7، اقل 7 ولا 6 انا ابقى. زين، ان شاء الله القادم افضل شباب. شباب احنا وجاي نشتغل طبعا بالبيبان، واشوف هذا الدار فوقايه، اي هذا الرماني، ولاعب له، لاعب له، كان يجي ويحط. خلوكم ويا الفيديو شباب، خلنا لزمه وارجع لكم. والله الشباب وكان ينزل للسطح، هذا ابو الرابطه السمائيه. خلنا نروح له بالشقه شباب، انا ما اروح بيديه، ما استهزئ بطير، ليش صاحبي يضحك علي بعدين؟ خليه يعطيني مجال طيور، بس هو طير وقع كل الشباب. هذا يا شباب، هذا شباب بالشقف. خلينا نطلعه من الشقف شباب ونشوفه شنو هو. شباب فحل رماني، عيون سود، ذيل وصدر، وبي تشوفوه قدامكم، ويتدلل راعيه. شبابنا الطيبين، البارحة اخوي على اساس متخابط ويا الحرب، وقايل يمكن مال حربي، احد المتابعين طبعا قال لي. فالشباب عندي بس هذه مصبغة احمر، بس هاي بعتها ووصلت لي فقط، بس هاي، غيرها ما عندي. باعوها، وصلت لي، بعتها وجتي مصبغة، غيرها ما عندي. تمام، فللتنبيه فقط، غير هاي الطيرة ما عندي مصبغة، بس هذه شفتوها، هذه بس، غيرها ما عندي مصبغة. فشباب خلصت الخانة الثانية مال البيبان، همينة ما شاء الله كلش حلوة، يعني أحلى من ما ترفع وهاي الشغلات. زين، تقدر تطبب ايدك، تعطي اكل ومي وتطلعها عادي طبيعي. زين، لا يأذي الايد ولا ابد. فالشغل ما شاء الله درجة اولى سويته، لاني سويت خانتين كاملات. القادم افضل شباب. شباب هاي اعتقد طيرة مو فحل، هاي الطيرة هاي هسه لزمتها، هذه اعتقد طيرة. شو دبيتها وين بحله زافت عليها. هذه اعتقد يعني خشنة ما شاء الله كلش. خشن خشنه، ما اعرف، طيره فحل، ما منتبه عليها، خليتها ويا الفحله، هسه نشوفها. ذنت مفروده شباب، هاي الفحل منا والطواير منا. شوف هذا شنو التار فوقانا قبل ما انزل. خوش طير والله، هذا الازرق ظاهر مالتي مو مالتي، ما اعرف. يا ما شاء الله، يا ما اقدر، غربان وشاهين وتريد طير يحط، لا مستحيل. هذا شباب والله يبي يحطه هو. ذاك راح لي غادي بيحطه، بس غربان ما شاء الله ونسوره، وما اعرف شكو بالجو. طبعا الطيور مطاردة. هذه شباب المصبغة قلت لكم عليها، فقط غيرها ما عندي، الله شاهد. هذا الفحل قلت لكم عليه اللي يطير هواية ما ينزل، فطيوري ما اخاف عليه، يعني حتى اذا تصعد بالبند قبل الظلام ويا الظلام تنزل، انا معلمها يعني. يلا شباب، انا لهنا اترخص، اروح الشغل بعد. تحياتي لكم وللجميع. ايش قد هوشتي، ايش قد ركضتي، تالي ما تالي جيتي واحد، ايش حطيتي؟ تارة هندية، عيون سود ما عيون بيض، والله ما هاي الفرخة ايش قد صار لها تهوش، شيت واحدة قاعد بالسطح من كيف احطت. شباب خلينا نصيدها ونشوف لكم اياها. قد هوشت اخر شي جتي حطت من كيفه، نطلعها من الشقف. شباب عيون بيض. ان شاء الله بقيها، قضية صغيرة. يا الله شباب، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا الدنيا مغرب، واكو هاي الشادة السوداء اللي هي هذه عيون بيض. طبعا هاي من الصبح، اذا شفتوها من الصبح انا العب لها، فنزلت المغرب قبل شوي نزلت، فايش لقيت بيها؟ لقيت بيها هذا الرقم مالتها، فحخلي اخوي خابره ونحكي وياه. دق عليه، ارفع شويه، ارفع ايدك في فوق. بتحميل خدمة ميلودي ماكس، ضغط على علامة النجمة أو أي مفتاح. هلا، الله يساعدك. هلا حبيبي. شلونك الغالي؟ الله يخليك. حضرتك مضيع شي اليوم؟ اي والله ضيعت. ايش ضيعت؟ صغار عندي. ها؟ صغار باكستانيات. اي، وين تطير؟ الشيخ عمر. وين؟ الشيخ عمر. في الشيخ عمر. والله لزمت وحده اني. كان كله لو غير؟ لا، هندية عيون بيض. هذا صغير. اي صغيرة. ها؟ وكان يعني بالكفاح في تيجي تاخذها، هلا بك. انت وين بشيخ عمر؟ انا ببيوت لما وانا بالغسل. ها؟ ببيوت لما وانا بالغسل. ها، عيني قاعة مال برياد على الشارع. ايه. بالكفاح، اول ما تعبر الصورة ماكو مال سيد مصرف مال السباع. ايه. تاخذ عيدك اليسرى مسافة لي قدام تلقي قاعة مال برياد. يعني وين الفريق مال السوق؟ ها؟ شوي اللي قدام. مال السوق. لا لي قدام صرت السيد بالمثلث. اي هذا وين ابو البنزين؟ اها بالبنزين لي قدام اكو صاله مال العاب. 8 تعال. اي ب8 تلقيني هناك، تعال لي تاخذها وتروح. على امك وابوك. دلل حبيبي تدلل، حلالك هذا ما طول بي رقم عزيز عليك. لا تدلل حبيبي خدمتك. يخابروني ويحلسوني. لا انا اعطيتك المكان وتعال، هلا بيك. دلل دلل حبيبي، هلا حبيبي. شكرا على اتصالك. هلا قلبي، لا تدلل، هلا حبيبي. مثل ما تشوفون شباب، البي رقم يصير بيه ذمه هذا، فلازم تخابر راعيه. فاحنا خابرنا راعيه وان شاء الله يجي المغرب نعطيه اياه، وهذا حلال الناس ترى عزيز عنده. وتحياتي لكم شباب.